السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتنا نكهات وحكايات. الأول هنعمل الرز المصري بطريقة سهلة وبسيطة ومبسطة، يعني مبسطة. دلوقتي أول ما نعمل قبل ما نعمل أي شغلة لازم نسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم وندعي بالبركة في كل شيء. أول حاجة لازم بننقي الرز وبنغسله غسلة حلوة. نحط الرز في حلة صغيرة لو هي كمية صغيرة، لو هي كمية صغيرة، لو في حلة كبيرة لو هي كمية كبيرة. أنا دلوقتي بعمل في دقيقة صغيرة أو في حلة صغيرة علشان أنا عايزة كمية صغيرة. بنغسل الرز غسلة نظيفة جدا، بنفضل نغسله كده لحد ما تحس إن المية بتاعته بقت رايقة خالص ونضيفة. بنغسل الرز بندعكه في بعض كده، واحنا بنغسله غسله حلوه ونضيفه وندعكه في بعض كده لعند ما ميته تبقى رايقه ونضيفه. انا هقول لكم على معلومه: لو هو الرز قديم بنحط عليه الميه زياده شويه. لو هو الرز جديد لسه كان مزروع وجايبينه شارينه جديد، يعني انت كنت بتشتري مسلحه تسالها ده رز جديد قديم ولا جديد، وانت بتشتريها جديد تبقى الميه شويه صغيره. لو قديم تبقى ميه زياده كده كتير كده شويه عليه. هوريكم ده لو رز قديم بتبقى الميه اللي عند العقله دي. لو رز قديم بتبقى اللي عند العقله دي. لو رز جديد بتبقى حبه صغيرين كده فوق الميه. بس هو عامه الرز بيبقى قديم، يعني ده بنشتري. ده يعتبر رز جدا في الميه. انا بستخدم السمنه البلدي في عمل اي حاجه، عشان السمنه البلدي افضل من السمنه النباتي. اول حاجه مغذيه ومفيده و... واستعمالها حلو، بيبقى ريحته حلوه جدا. بنحط فيه السمنه بلدي ونحط شويه ملح وشويه زيت. ملح قد ايه؟ نص معلقه ملح عشان هما شويه رز صغيرين. ونحط شويه زيت علشان يغذي الماء كده. بقى نسيبه ونغطي عليه لحد ما الرز بقى يغلي. الرز غلي بنقلبه تقليبه ونوطي عليه الاول، بنوطي عليه النار وبعدين نقلبه تقليبه كده. الرز استوى اهو، وان شاء الله هنطفي عليه بقى جميل اهو، لونه جميل وبالهنا والشفا.